يقول زمان أول يا صاح لا ظنه يعود، الأيام تقلب للجديد وعمار من عدها، لا تذكر الماضي ولو ماضيك عطر العود، لابد من خيبات تزود الهم وتكثر على نفسك حسفها. والحين يا صاح حنا بيوم من دور الأولين معدود، يوم انتيه راع العرف ما بين حميها ومن سرقها. ضاع الحق وراعي الحق خانوه الشهود، راحت على المظلوم دام القاضي رقبة المذنوب عدقها. تكاثر الغيم وجابت برق ورعود، وأرض المسلمين صاحت من عطشها، والعرب وقلوبهم السود ودت للكافر خيرها مع صبة مطرها. يا شين هالأيام طاح بها الطيب وارتدى ثوبه جحود. خلك في طين يا صاح وخذ مني حذرها، حافظ على طبع الأحساس بالكرم والجود، واحذر تجهل على الناس وقت الزعل وتنكر شيمها. ابعد عن شحيح النفس ذاك الحسود، وأشياء ما تعنيك صد عنها ولا تعترضها. واللي ضاقت عليك لا تشتكي للناس، وربك دايم وموجود، ما غير الله يا صاح يملك فرجها. واستر النفس واطلب لها الغفران وقت السجود، لا تفضح ذنوب ربك سترها. وأنا يا صاح مالي على الناس مواثيق وعهود، كل من على ما زرع يحصد ثمرها، كل من على ما زرع يحصد ثمرها.